هالو سينيور 2. دي جنرال ريفيجن على المنهج كله، عبارة عن multiple choice. تمام. طيب أول سؤال عبارة عن choose the correct answer. Number 1 is a photosynthesis product that considered as a primary substance for respiration. ايه هو البرودكت بتاع الفوتوسينثيز اللي بيطلع من الفوتوسينثيز يخش الريسبيريشن بقى عشان يطلع لي انرجي؟ هو هيبقى الجلوكوز. طب الجلوكوز ومعاه ايه؟ معاه اكسجين. تمام. واحنا متفقين مع بعض ان الريسبيريشن عبارة عن اوكسيديشن للجلوكوز عشان اطلع منه انرجي. فانا لو هقول ايه هي البرودكتس اللي هتطلع لي من الفوتوسينثيز عشان تخش الريسبيريشن، هيبقى عبارة عن ايه؟ جلوكوز و oxygen. يبقى الايه اللي choice number A. The second question is the number of adenosine triphosphate molecules that formed in one Krebs cycle is 2 molecules. 2 molecules بس. ايوه 2 molecules بس من ال ATP. طب والباقي ال ATP اللي انا كنت بحسبهم بيطلعوا لي 38 وكلام من ده؟ لا، ده الفاينل برودكت بقى اللي بيجي لي من الالكترون ترانسبورت سيستم لما بيحول لي كل الناد اتش والفاد اتش 2 اللي طلعوا بيحولهم لي ل ATP. انما ال ATP اللي طلع لي دايركت على طول في كريبس سايكل كانوا 2 molecules per 1 كريبس سايكل. تمام. Number 3 when a person suffers from an inflammation in the appendix the number of dots increases in the blood enzymes, white blood cells, blood platelets and red blood cells. اكيد الوايت blood cells. الوايت blood cells هي اللي بتزيد قوي في حالات الانفلاميشن والانفكشن وكده. اوكي. طيب نمبر 4 PGAL compound is formed inside the dot. طيب مين هو البي جي اي ال ده؟ الفوسفوجليسرال دهايد. وده اتفقنا من المره اللي فاتت ان هو كان اول كومباوند ستيبل، وهو عباره عن 3 كربون اتوم كومباوند بيجي لي من الفوتوسينثيز، وده يعتبر بريكيرسر لكل الكومباوندز بعد كده اللي النبات بيقدر يعملها زي الجلوكوز وكل الكربوهيدراتس والليبيدز والبروتينز. تمام. طب من كلامي دلوقتي قلت لك ده ايه؟ ده اول برودكت بيطلع لي من الفوتوسينثيز. تمام. يبقى بيطلع لي جوه ايه؟ جوه البلاستيد. طالما فوتوسينثيز يبقى بيطلع لي جوه البلاستيد. طيب البلاستيد عندي جواها حاجتين، جواها حاجه اسمها جرانا وحاجه اسمها ستروما. البي جي اي ال ده كان بيطلع في الجرانا ولا في الستروما؟ لا، كان بيطلع في الستروما. خلاص. يبقى دلوقتي الاجابه بتاعت نمبر 4 ايه؟ ستروما، اللي هي تشويس نمبر دي. Number 5 the exit of water drops from the stump if a plant stem is cut very near to the soil level اسمه ايه؟ exudation. تمام. طبعا مش imbibition ولا diffusion ولا permeability. تمام. imbibition معناها ايه؟ تشرب. diffusion diffusion معناها ان الموليكيولز بتاعت certain matter بتتنقل من الهاي concentration للماتر دي لللو concentration. طب والبرميابيليتي؟ البرميابيليتي معناها الباسج بتاع الايونز through a semi permeable membrane. تمام. طب نمبر 6 the oxidative phosphorylation process occurs in. كلمة oxidative phosphorylation معناها ايه؟ معناها الفورميشن of adenosine triphosphate. formation of adenosine triphosphate اوكي بيتم فين؟ في النيوكليوس؟ مفيش حاجة خالص بتتم في النيوكليوس فيما عدا الديفيجن بقى والديفيجن والدوبليكيشن بتاع الجينيتك ماتيريالز والحاجات اللي ليها علاقة بالجينيتكس يعني. امبيبيشن اندوبلازميك ريتيكولم لا. سايتوبلازم ايوه في السيتوبلازم. تمام. لان ده ليه علاقة بالجلايكوليسيس. تمام. ولا الميتوكوندريا؟ لا، هي في السيتوبلازم. اوكي. نمبر 7 from the proteins the present in blood plasma مين؟ البومين، جلوبولين، فايبرينوجين. لا، التلاتة. تمام. الالبومين وده يعتبر سيمبل بروتين موجود في البلازما. سيمبل بروتين معناها ان هو عباره عن امينو اسيدز بس مش كونجوجيتد مع اي element. والجلوبولين ده يعتبر البروتين الاساسي اللي موجود في البلاد، وهو اللي بيشيل كل يعتبر كارير لكل انواع الحاجات الجلوبولين. والفايبرينوجين ده يعتبر البروتين اللي موجود في البلاد والمسؤول عن الفورميشن اوف coagulation or clot اللي هي الجلطه يعني. Number 8 carbon dioxide molecules is released as a result of glycolysis, alcoholic fermentation, electron transport. alcoholic fermentation بس.
وخليها قاعده كده اهو. الالكهوليك فيرمنتيشن هي الحاجه الوحيده اللي بتطلع لي كربون دايوكسيد. الجلايكوليسيس بيطلع لي ايه؟ الجلايكوليسيس بيطلع لي اخر برودكت في الجلايكوليسيس مين؟ البيروفيك اسيد. طب والالكترون ترانسبورت؟ لا، الالكترون ترانسبورت ده ما بيطلعش حاجه غير ايه؟ غير ان هو بيطلع لي الاي تي بي من النات بي والفاد اتش. تمام؟ يبقى مين البروتينز؟ يبقى مين الكربون دايوكسيد released as a result of الالكهوليك fermentation. Number 9 from the elements that enter the structure of chlorophyll 2 مين؟ المغنيسيوم. طيب the substance that is secreted by the liver and participates in blood clotting هو الهيبارين. تمام؟ الهيبارين هو البروتين الوحيد اللي طالع من الايه؟ الليفر. خلاص. طيب from the examples of macronutrients that absorbed by the plant from the soil is iron. The electron transport reaction occurred in the A of mitochondria, inner membrane, matrix Christi, inner membrane. تمام. Number 13 the systemic circulation starts from the left ventricle and ends with right atrium. خلاص. الحاجة اللي بتبدأ من الليفت ventricle تنتهي في الرايت atrium. تمام. Number 14 the organ that doesn't secrete digestive enzyme is الاستومك بتطلع طبعا digestive enzymes. البانكرياس بيطلع digestive enzyme. الاسوفجس لا، الاسوفجس هو الوحيد اللي ما بيطلعليش digestive enzyme. طب ليه secretion؟ ايوه ليه secretion، كانت عباره عن ميوكايد secretion عشان تعمل facilitate للايه؟ للموفمنت بتاعه الفود. طب السمول intestine ليها digestive enzymes؟ ليها digestive enzymes. حد فاكرهم؟ يس. كان ايه؟ كان كل المالتيزس، الدايساكرايديزس من ضمنهم المالتيز والسكريز والحاجات دي كانت بتطلع انتيروكاينيز. والانتيروكاينيز ده عباره عن activating enzyme. ماشي. وكانت بتطلع انزيمز تانية كتيرة. تمام. Number 15 glycolysis process occur in في السنتروسوم، في الرايبوسوم، في الميتوكوندريا، في السيتوسول. في السيتوسول. طيب the minimum blood pressure in blood capillaries and venules is 10 millimeter mercury. 17 the digestion of starch starts in اول حاجه بتبدا لي هو الدايجيشن اوف ستارش. تمام. بيبدا فين؟ في الماوس. طب ليه؟ give reason. عشان الماوس فيه السلايفا، والسلايفا فيها مين؟ الاميليز، او لانزيم ليه اسم تاني اللي هو التيالين. تمام. The bicuspid valve is found in between left atrium and left ventricle. طيب لو قلت لك الرايت اتريوم والرايت فنتريكل في ايه؟ tricuspid. تمام. طيب 20 the substance that doesn't provide the cell with energy is الليبيدز بقدر اخد منها energy. ايوه. البروتينز بقدر اخد منها energy. ايوه. الووتر لا، ما باخدش منها اي energy. الووتر تعتبر ميديوم لكل الرياكشنز اللي بتحصل inside my body. طب والكربوهيدراتس طبعا دي اقرب سورس للايه؟ للانرجي موجود. 21 the third blood vessel through which the blood passes after it exits from the kidney is. تعالوا ناخدها واحده واحده. البلاد بيطلع من الكدني يروح فين؟ في الكدني فين، صح كده؟ تمام. وبعدين يطلع من الكدني فين يروح فين؟ يروح الرايت اتريوم، صح؟ الرايت اتريوم عند ايه؟ عند الانتيريور فينا، السوبيريور فينا كافا والانفيريور فينا كافا. وبعدين يخش بقى الهارت من الرايت اتريوم للرايت فنتريكل. وبعدين دخل في الرايت فنتريكل هيروح طالع فين؟ يطلع في البلمونري ارتريز. يبقى الثيرد فيسل هو مين؟ البلمونري ارتري. تمام. طيب number 22 the action of thiolin enzyme stops in stomach due to the difference in pH. لان هو شغال على slightly alkaline medium اللي موجود في السلايفا. تمام. نزل على الاستومك لقى ايه؟ لقى strong acidic medium، فاكيد هيقف مش هيعرف يشتغل. The pyloric sphincter is found to be